السلام عليكم، كي داير اخويا؟ بخير. هاني تلاقيت مع خويا المرضي صراحه، ولكن هذاك السيد اللي هضر عليه والله الا حشومه عليه، نصاب، والله الا حشومه عليه. هذا السيد دريويش، الله كيبغي الخير لولاد الشعب صراحه. انا تلاقيت معاه في طاكسي، ولكن والله الا فرحت مني شفتو صراحه. ولد البلاد، راه ماشي شي واحد براني ولا هادي، خونا، والله الا خونا ومن القلب. الله يحفظك اخويا، وديما خضرا. شوف راه كنموتوا ديما على الرجاء، الخضرا راه ما عمرها تنسى. الله يحفظك خويا، الله يكبر بك، تحياتي اخويا، الله يعزك اخويا. راه كنموتوا على ولاد البلاد وكنغيروا على بلادنا الصراحه. شي ولاد البلاد هو خدام في طاكسي، في طاكسي وبدراعو و capable وتيجيبها. الحمد لله. شوف بنادم يتهلا في والديه، اللي عنده والديه يتهلا فيهم. راه الصراحة نهار يخطاو، انا راه مدوزها، ولكن الحمد لله انا كنحمد الله ونشكر، ولكن بنادم يتهلا في والديه، راه يبغيو بنادم الخير لوالديه. والله يسهل على الجميع. الجميع اللي كيتمنى شي حاجه، بنادم على الاقل راه يصيب، راه واخا هكاك راه مدقوقه فينا حتى العظم، ولكن الحمد لله.